السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هيكون معانا صيانة لفريزر عمودي واحد باب عبارة عن رفوف. طبعا لو رفوف أو أدراج هيكون إن شاء الله نفس الخطوات. المشكلة زي ما وصفها صاحب الفريزر إن التجميد بدأ يخف بالتدريج لحد ما التجميد اختفى، ومن هنا ومن تحليل العميل نفسه للمشكلة اللي عنده هنبدأ عملية الصيانة وتتبع العطل لحد ما نوصل إن شاء الله لسبب ضعف التبريد. اول حاجه بنطلبها من العميل انه يفصل الثلاجه او الفريزر لحد ما نوصل له، اذا كان نص ساعه او ساعه، ودي هتكون نقطه مهمه جدا وبتسهل لك عمليه الكشف وعمليه الصيانه. طيب انا لما اوصل هبدا من فين؟ ده سؤال مهم جدا، ودي نقطه مهمه جدا ان احنا نعرف من فين نبدا عمليه الفحص. البدايه الصحيحه في الكشف على العطل وجمع المعلومات طبعا بتوصلك لاكتشاف العطل بطريقه سريعة وصحيحة ومعرفة القطعة التالفة بصورة نهائية. أول حاجة بنعملها أول ما نوصل للفريزر أو الثلاجة إن إحنا بنفتح الباب وبنشوف هل الثلاجة أصلا باردة ولا مش باردة. فهنا مثلا الفريزر ده فيه شوية برودة متبقيين، يعني معناه إنه كان شغال. هنروح على الكمبروسر والحوض الخلفي للفريزر وهناخد بالنا إن الحوض اتملى مية في خلال ساعة زمن لما العميل فصل الفريزر عن الكهرباء. طيب معناه ان كان في تلج على الكويل وبدأ انه يدوب وينزل على الصرف وعلى الحوض بتاع الصرف. هنروح على التايمر، الموديل ده بالذات طبعا ده شغال على تايمر وشغال على الثرموستات بداخل داخل الفريزر. التلاجة شغالة عادي جدا. هنروح على التايمر بيكون فيه 4 نقاط، في نقطة بتبقى الوسط اللي هي بتكون رقم 3 أو أحيانا بتكون رقم 1 اللي هي بتاعة الدخول، النقطة اللي بتخش وبتخرج مرة على الكمبروسر ومرة على السخان. هنعلق فيها الأمبير وهنشوف القراية الموجودة قدامنا قد إيه. طبعا الكمبروسر شغال فالقراية عاملة 1.3. هنبدأ نلف التايمر شوية شوية لحد ما يخرج الكمبروسر ويدخل السخان. فهنبدأ نلف شوية شوية ونراقب قراية الأمبير على جهاز الأفوميتر. هيكون معانا في اللحظة دي هيكون معانا حالتين، يا إما إن الكمبروسر يخرج 1.3 أمبير دول ما تلاقيهمش وبعدين تلاقي أصفار زي كده، ده معناه إن المفروض إن الهيتر اشتغل دلوقتي لكنه مش شغال، أو إنك تلاقي رقم إذا كان 3 أو 5، وده بيكون معناه إن الهيتر شغال. في اللحظة دي مش هتعمل أي حاجة على فكرة، وهيكون السبب إن الباب بس اتساب مفتوح، هتدوب التلج عادي جدا وهيرجع يشتغل لوحده عادي جدا. في الحالة دي إحنا في الصيانة بتاعتنا دي اللي إحنا فيها حاليا الهيتر ما قراش أمبير معانا، يعني معناه إنه ما اشتغلش. طيب لما ما يشتغلش نروح على الكويل الداخلي على طول ونفك الكفر زي ما إحنا فكينا كده، وهنلاقي 3 قطع لازم نفحصهم واحدة واحدة. في البداية المراوح شغالة قدامنا، فخلاص موضوع المراوح احنا في غنى عن ان احنا نقول هل فيها مشكلة ولا لا. الكيس الصغير ده، البلاستيك الصغير ده، فيه قطعتين، احيانا بتلاقيهم كل قطعة لوحديها واحيانا بتلاقيهم في كيس زي كده ومحطوطين على مواسير الكويل. القطعتين دول اسمهم الثرموديسك والثرموفيوز، هم اصلا بيكونوا متوصلين على التوالي ورا بعض وبيكونوا في قطعة واحدة زي ما قلنا زي كده، او قطعتين جنب بعض بس في التوصيل بتاع الدايرة بيكونوا على التوالي ورا بعض. القطعتين دول بالجهاز الافوميتر لازم نشوف البدايه والنهايه او طرف السلك وطرف السلك انه يقرا معاك بالشكل ده. لو ما قراش معاك بالشكل ده وهي القطعه اصلا محطوطه على التجميد، يعني لازم تكون هي في حيز بارد، تبقى تلفه. لو ما قرتش معاك هتكون تلفه. لكن لو فرضنا ما فيش تلج عندك على الكويل او هي نفسها مش حاسه بروده، ساعتها مش هتقرا معاك، لان لازم الثرموديسك ده يحس درجه التجميد تقريبا اقل من -4 علشان يفضل يقرا معاك. طبعا احنا ما شلناهاش من مكانها وقسنا، فهي بتقرا معانا. باقي معانا ان احنا نقيس الهيتر، والهيتر ده هو اللي كان فيه المشكله. ازاي بنقيس الهيتر؟ برضو البدايه والنهايه بجهاز الافوميتر وعلى القياس بتاع الاوم. طبعا الهيتر اللي اتضح ان فيه المشكله وغيرنا الهيتر، وطبعا دوبنا كل التلج الموجود مانوال بكاسه ميه سخنه، ورجع الفريزر اشتغل عادي جدا وطبيعي جدا بكل سهوله. ده طريقه تتبع العطل. احنا هنحاول نوضح بس الامور افضل شويه، وفي بعض المعلومات مش عارف اوصلها وانا شغال في الثلاجه عشان التصوير بيكون صعب شويه. دائما التايمر بيكون معانا الاطراف دي كده 2 مثلا، هنا 2 و1 و4 و3.
واحد دي دايما لو خدت بالك من النقطه دي لوحديها بعيده شويه، والثلاث نقاط دول جنب بعض. النقطه واحد دي بتكون الكومن. في بعض التيمرات بتلاقي واحد بدل ثلاثة وثلاثة بدل واحد. برضو رقم واحد او رقم ثلاثة، النقطه اللي هنا اللي بين الثلاثه دول اللي في الوسط هي اللي بتكون الكومن. كومن يعني ايه؟ يعني النقطه دي مره بتدي 4 ومره بتدي 2، مره بتدي السخان ومره بتدي الكمبرسور. كويس كده. النقطه البعيده دي لوحديها دي بتكون نقطه بتشغل الكويل الداخلي اللي هو الموتور الصغير اللي جوه اللي بيدور التايمر. طبعا انت بتقدر تشوفه من الازاز زي كده على حسب الموديل بتاع التايمر اللي عندك، او انك تعلم علامه زي كده وتعرف هل هو اتحرك او لف في فتره وجيزه ربع ساعه او نص ساعه، بتعرف ان هو اتحرك ولا لا. فدي طريقه الكشف على التايمر نفسه. التايمر المفروض لما يكون الكمبرسور شغال بيدي نقطه وبيقرا امبير معاك طالما الكمبرسور شغال، ولما بينقل يفصل الكمبرسور ويشغل الهيتر بيديك برضو قرايه تانية لسحب التيار بتاع الهيتر. دي كانت وانا حاطط الامبير على التايمر بحطه على النقطه دي، النقطه اللي في الوسط دي، لان دي مره بتدي هنا ومره بتدي هنا، فانا بعرف هل في النقطه دي هل هي شغال الكمبرسور ولا لا، والنقطه دي هل هو الهيتر شغال ولا لا. دي نقطه حبيت اوضحها. طيب كمان في نقطه تانية حبيت اوضحها، ان الثيرموديسك والثيرموفيوز. الثيرموديسك مثلا بيكون كده قطعه وعليها سلكين، والثيرموفيوز برضو بيكون قطعه كده وعليها طرفين. فهي على التوالي ازاي؟ هم في النهايه بتلاقيهم طرفين سلك زي كده، تمام؟ طرفين سلك زي كده بيكون عاملين ازاي؟ نقطه بتكون كده، ودي بتكون جايه كده، ودي بتكون رايحه كده. طبعا دول كلهم متغلفين في قطعه بلاستيك، فهم في النهايه على التوالي. يعني برضو في رسمه ثانيه تكون اسرع. دي الثيرموديسك ودي الثيرموفيوز اهي، ادي طرف وادي طرف. الطرفين دول هم الدخول والخروج على التوالي. هي دي كل الفكره بتاعت اللي حبيت اوضحها. كمان باقي معانا الهيتر. طبعا بيبقى طرفين، طرف سالب وطرف موجب، او البدايه والنهايه، يعني بتقيسهم بجهاز الافوميتر. جهاز الافوميتر بتشغله على الأوم او البزر، سمع صوت الصفاره وبتقيس زي ما بنشوفنا في كل الفيديوهات بتاعتنا. طيب هل كل الفريزرات اللي هتكون عطلانه او التبريد فيها ضعيف هيكون هي دي المشكله؟ لا، مش كله. هنا احنا قلنا البدايه احنا لما رحنا ولقينا ان الحوض الخلفي اتملى ميه، ولما كان العميل فصل الثلاجه ساعه عرفنا ان الكويل عليه ثلج، ولما فتحنا الكويل لقينا عليه ثلج، عرفنا ان المشكله في دايره الديفروست. لكن افرضنا ما كانش فيه ثلج على الكويل والكمبرسور برضو شغال، هيكون عندك مشكله في الضغوط. يكون الكمبرسور نفسه في نسبه تفويت ضعيف، يعني ما بيبردش اصلا الفريزر، او ما بيجمدش اصلا المواسير، او ان الشحنه عندك ناقصه، او ان في سدد. وده بيرجع تشوف بقى اخر صيانه عملتها ايه في الجهاز اللي عندك، وساعتها هتعرف فين المشكله. لكن دي صيانه فعليه من ارض الواقع، انا حبيت انقلها لكم، واتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ده.